دكتور مصطفى محمود من كتابه الشيطان يحكم بيقول فيه: لا يوجد شيء تافه وشيء عظيم، وإن اللي بيقولك إنك تافه لإنك لم تفعل شيء في نظره فإنما يدل بكلامه على جهل. فمن يدري ماذا تفعل غدا، ومن يدري ماذا يترتب على مجرد وقوفك بدون فعل. عدم الفعل بيكون له دوره في الأحداث زي الفعل، والسكوت أحيانا أخطر من الكلام. وأي شيء في الدنيا ممكن يضر مهما كانت تفاهته. الذرة والميكروب ما بيتشافوش أصلا لكن دمروا شعوب. حاجات كتير حوالينا ممكن تضر وما تنفعش. الإنسان فرض عليه إنه ينفع ويصلح في المجتمع، ودي رسالته الأساسية. يعني الراجل اللي بسببه بيتقتل 5 ملايين من البشر كل سنة من سنة 1856، والسبب إنه اخترع السجاير، كان هدفه نبيل جدا، إن الناس تعمل دماغ وتتبسط، هو سماها كده. واللي بيضرب ابنه ويهريه ومسميه بعلمه الأدب، هو سماها كده. وأمثلة كتير فينا وحوالينا بتفتكر إننا بننفع، لكن الحقيقة إننا بنضر، وضرر كبير قوي. دكتور أحمد، أهلا بحضرتك. يا أهلا بيكي. حلقة النفع، يعني إيه كلمة نفع بمفهومها الواسع؟ هو النفع والإصلاح، وعايز أقول لك يمكن دي ممكن تكون من أهم وأخطر حلقات سميها بأساميها. فعاوز ناس تكون مركزة شوية قوي، لأن معظم الناس لما بيسموا الحاجات بغير أساميها بيبقى من المفسدين في الأرض، هو مش منتبه إن هو أحد هؤلاء المفسدين. يعني ربنا بيقول في القرآن: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. هو مش مدرك لأنه مسميها بغير أساميها. تمام. وخلي بالك الإفساد في الأرض، لأن طبعا الناس لما تاخد التفاسير زي ما اتفقنا من غير ما تدرك المعاني العميقة اللي ورا الكلام، ربنا قال: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. مش معنى إفساد في الأرض أن أمسك حاجة أكسر في الأرض، لا، أنا لو اغتبت حد أنا بفسد في الأرض، أنا لو بشتم حد بفسد في الأرض، أنا لو بستهزئ بحد بفسد في الأرض. وأنت فاكر نفسك بتصلح ولكنك من المفسدين ولا لدرجة تشعر. إنها تبقى فساد يعني؟ طبعا، لأن هشرحها لك بعد شوية. خلينا ناخد جولة كده في الكتب السماوية. تمام. عن الإصلاح والصلاح، ونشوف إزاي الناس بتبقى بتعملها ومسميها بأسماء غير الحقيقة تماما. في الزبور: أحسن يا رب إلى الصالحين وإلى المستقيم القلوب. في التوراة: حتى تسلك في طريق الصالحين وتحفظ سبل الصديقين. الصالح ينال رضا الرب، أما رجل المكايد فيحكم عليه، لأنه يؤتي الإنسان الصالح حكمة ومعرفة وفرحا، أما الخاطئ فيعطيه شغل الجمع والتكويم. في الإنجيل: الإنسان الصالح من الكنز الصالح، في القلب يخرج الصالحات. من القلب طلع حاجات الصالحة والكلام الإيجابي. والإنسان الشرير من الكنز الشرير يخرج الشرور. آية تانية: فأما الذين بصبر في العمل الصالح يطلبون المجد والكرامة والبقاء فبالحياة الأبدية. في القرآن: فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. أجورهم ويزيدهم من فضله. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة منه وأجرا عظيما. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. يعني لو مش عايش حياة طيبة وكريمة، اعرف ان انت مش من الصالحين. ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وركزي في الحتة دي كده: ومن يعمل، في الآية دي، ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. لا حد هيظلمه ولا حد هياخد حقه. يبقى لو حد ظلمك وحد هتحقك وما عشتش حياة طيبة، ما تضحكش على نفسك وتقول أنا من الصالحين. وخلي بالك كمان كلمة الجنة، زي ما قلنا في كذا حلقة قبل كده، الجنة في القرآن وفي الأحاديث معناها الحياة، جنة الأرض السعادة والاستمتاع والرزق الوفير، ومعناها جنة الآخرة ما لم تحدد في الآيات بأنها جنة الآخرة. ركزي، هقولك آيتين كده سريعا: والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. بمجرد ما يبدأ يعمل الصالحات هيدخل جنة الأرض وهيستمر خالد فيها لغاية ما يجي يوم القيامة ويستمر خالد في جنة الآخرة. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم. يبقى لو أنا النهاردة بقى بتعامل مع الناس، من المهم إن أنا أخلي نيتي الصلاح
والإصلاح. اللي إنسان اللي قلبه طيب وقلبه نظيف وقلبه صالح لا يمكن يستخدم أساليب سيئة أو أساليب الدين نهى عنها بأسماء سلبية، أسماء إيجابية، ويخدع نفسه والشيطان يزين له الأفعال دي. فهديكي مثال، مثلا أنا النهاردة شايف حد بيعمل حاجة وحشة، حلو كده؟ لو أنا إنسان مصلح وإنسان صالح هاخده بهدوء على جنب وأقول له ده غلط وده كذا وده كذا. قدامي احتمالين، إما إن هو يسمع كلامي يبقى أنا أصلحته، أو ما يسمعش كلامي أقوم طالع لو أنا عايز أتكلم في إعلام أو أتكلم في كلام هحذر من العمل من غير ما أجيب سيرة الشخص. عشان كده النبي كان بيقول دايما ما بال أقوام يفعلون كذا وكذا، ما بيقولش اسم حد أبدا، لأنك لو قلت اسمه تبقى غيبة، ده إفساد. لأن كل اللي هيسمع اسم الشخص بيتقال العلاقة اللي بينه وبينه ستفسد، صح؟ وبالتالي أنت بتفسد في العلاقات وبتخرب في الأرض وفاكر نفسك من الصالحين بحجة اسمها أنا بحذر، أنا بنبه. هقول له إن هي إلا أسماء سميتموها ما أنزل الله بها من سلطان. وبالتالي هديكي مثال تاني واحد يسميها أنا عايز أعمل دماغ، وركزي في الحتة الدقيقة دي، يقوم يشرب سيجارة، الدخان الأسود بالبلاوي اللي جوه تدخل تفسد في خلايا الرئتين وخلايا الجسم من جوه، وفاكر نفسه بيعمل دماغ وبيعمل إصلاح. طيب هخرج الهواء، شوفي كام ألف ذرة فسدت في الأرض وانت فاكر نفسك بتعمل في الإصلاح. وخلي بالك من يعمل مثقال ذرة خيرا يرها ذرة. شوف كل دخان سيجارة بيفسد كام ذرة هتقابلهم يوم القيامة وانت مش عارف انت بتعمل ايه. ده معنى وبالتالي انت داخل، انا ساعات ادخل مكان بعد سجاير المكان فاسد، بقول لهم يا جماعه لو سمحتوا ما حدش يشرب سجاير هنا، لانك افسدت جو الاوضه وافسدت ذرات الاوضه وبتضر اللي داخل بعد كده، وانت مش مدرك انك بتعمل، فاكر نفسك لا انت بتفسد في المجتمع وفاكر نفسك من الصالحين. افتح بقى القرآن واقرا ايات المفسدين عذابهم عامل ازاي، هتلاقيه بيحصل لك في الدنيا دلوقتي وانت فاكر نفسك من الصالحين. وبالتالي حدد وسميها باساميها، انا مصلح ولا مفسد، وبص على الافعال اللي بتعملها هتدرك اذا كنت مصلح ولا مفسد، لان الموضوع خطير جدا. هي لازم يبقى معنى شامل ولا ممكن مصلح في حاجات ومفسد في حاجات؟ ينفع يجمع الاثنين؟ ينفع يجمع الاثنين، بس لو القلب فاسد مش هيعرف يجمع الاثنين. طب وازاي القلب ليه بقى؟ لان القلب لما يفسد بتلاقي الانسان دايما افعاله كلها هتلاقيه بيقول عشان اعلمه الادب، عشان اعرف ان الله حق، اسماء ايجابيه، ولكن هتلاقي الفعل فيه ضرر، فيه ايذاء. معايا هتلاقيه بيتعامل مع زوجته بالطريقه دي، طب انا هعلمها الادب، انت بتفسد العلاقه كده. طب انا هعلم ابني الادب، همسكه واضربه واعجنه. طب ما دي نقطه مهمه، ازاي الواحد بيوصل لمرحله هو مش واخد باله ان قلبه بيفسد؟ لانه لا يقيم نفسه، لانه حاطط اسم انا مسلم او انا يعني بعمل الدين صح او انا مؤمن، يحط الاسماء الايجابيه بيتخدع بالاسم. فهرجع اقولها اوعى تفكر انك هتعدي يوم من الايام بالبطاقه، اوعى. بص انت بتعمل ايه معايا. وبالتالي لو انا مدرك بقى، شوف الاسماء اللي قلناها في الحلقات اللي فاتت، لو انا مدرك ان انا بتعامل بسلام، بتعامل برقي، بتعامل باهتمام وبغير احكام، هتلاقي نفسك شلت كل الكلام ده وسميت الحاجات باساميها، هتلاقي كل افعالك بقت صلاح، كل افعالك بقت خير. يبقى انا حتى لو بقيم ابني، بتعامل مع زوجتي، بتعامل مع زوجي، بتعامل مع زملائي، عمري ما اعمل افساد ابدا، بعمل باللي يصلح. خلي بالك نجاحي في الدنيا اني احول الشخص الفاسد الى صالح، بالظبط، مش اني اعرف الناس ان هو فاسد. الواحد ما كان متخيل معنى الاصلاح برضو ان الواحد يكون بيعمل حاجه بعيدا عن التعاملات، يعني التعاملات دي ليه بقى الغيبه وان ليها مسميات تانية. التعاملات اصلا يعني الواحد متخيل الاصلاح بقى ان انت بتنجز ايه في حياتك، ايه اللي بتحققه. وخلي بالك ركزي كده في الحديث الثاني، هقول لك اهو، حد بيجي يوم القيامه بصلاه وزكاه وصيام وقراءه قران وياتي وقد شتم هذا وسب هذا واغتاب ده وعمل ده، شوفي النهايه ايه، ده ياخد من حسناته، ده ياخد من سيئاته، فان فنيت حسناته اخذ من سيئاتهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. لان الصلاح المجتمعي عند ربنا اهم واخطر من الصلاح الفردي على مستوى الفرد. تخيلي بقى. طب اقول لك الايه، ركزي في الايه دي كده، بسم الله الرحمن الرحيم، ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر ان الارض يرثها عبادي الصالحون. عاوزه يا ساره تعرفي مين الصالحون؟ بصي مين اللي وارث الارض دلوقتي. ما هو ربنا قال لك اهو لا يمكن يرث الارض غير الصالحون. عاوزه تعرفي الصالحون بقى من منظور الله؟
بصي كل زمن مين ماسك ميراث الارض. دلوقتي ماسك ميراث الارض الدول اللي بتعمل صلاح، تكنولوجيا، ابحاث، بتدور في الفلك، بتستكشف، بتسهل على الناس حياتها. انت قاعده دلوقتي بنسجل بمايكات جايه من بره، كاميرات جايه من بره، يعني هم سبب في نشر العلم ده للناس في الدنيا دلوقتي اهو، ده صلاح بكاميراتهم ومايكاتهم. يعني ممكن اللي يعمل الصلاح مش لازم يبقى انسان مسلم اصلا. طبعا اللي بيعمل صلاح في الارض الصالح، حتى في مقوله بتقول ان الله ينصر الدوله العادله ولو كانت كافره، لان العدل صالح للارض، كفره هيحاسبوا عليه بعدين. لكن ربنا بيخلي اللي مسيطر في الارض هو الصالح. ايه تانية سريعا كده، انتظر الرب واحفظ طريقه فيرفعك لترث الارض الى انقراض الى انقراض الاشرار تنظر. بتشوف الاشرار بينقرضوا، تسمع كلام ربنا يرفعك. اللي حصل ايه بقى لما الموروث بدأ يضخم لنا ذنوب ويحقر من ذنوب؟ ايه اللي حصل؟ ضخم الزنا مثلا، ضخم الزنا والفواحش اللي هي الزنا والكلام ده كله، وحسسها ان هي دي الكبائر اللي هي اكبر حاجه. ولكن في الدين لو قلت لامك يوه ده ألعن من انك تزني. طبعا ولا تقل لهم اف. اللي بيتعامل مع امه ده قلب فاسد. يوه بقى ايه ده عند ربنا ابشع من الزاني. طب هنفسرها بتفاصيل بعد الفاصل. بعد الفاصل اوكي. ممكن بعد الفاصل ان شاء الله. النهارده حلقتنا عن النفع والاصلاح، واخر حاجه قبل الفاصل بنتكلم فيها ان كلمه اف الاب او الام ان دي افظع من عند الزنا. ربنا. عند ربنا دي بعد القتل على طول. الشرك من الكبائر، الشرك والقتل وعقوق الوالدين دي ثالث اكبر الكبائر. يعني اللي بيقول لامه يوه ولا بيتعامل معاها باسلوب فيه اهانه، دي عند ربنا اكبر من انك تزني. الزنا ذنب ولكن انك تقول لامك اف ده اكتر من ربنا. يعني انتبهي كده، الغيبه اشد من الزنا. حتى في حديث الغيبه اشد من الزنا، فالصحابه استغربوا، قال الزاني لو تاب ربنا هيتوب عليه، لكن اللي مغتاب لن يغفر له الا لما التاني يسامحه. تخيلي بقى. طب اشمعنى الزنا ليها عقاب واضح وصريح والغيبه لا مثلا؟ مين قال كده؟ ما الغيبه من الهمز واللمز، ده الغيبه فيها صوره كامله. لا انا بتكلم على مثلا في الدنيا ان لازم يرجم. في الدنيا ماشي، الدنيا لا، في الدنيا ليها عقوبه، ركزي كده. في الدنيا عقوبتها بشريه بسيطه اللي هي الجلد او العقوبات اللي هي في التشريع. ولكن اللي بيغتاب واللي بيهمز ويلمز ربنا قال عنهم ويل لكل همزه لمزه. خلي بالك ما قالش العقاب ده للزاني. ما قالش ده. هقول لك حاجه كمان، حته مهمه جدا. عارفه الفرق بين الزانيه والبغي؟ الزانيه اللي ممكن تبقى مثلا مصاحبه حد من اصدقائها وتزني معاه، ده زنا. البغي ألعن. البغي هي اللي بتبيع جسمها بفلوس لاي حد. ففي بغي من بني اسرائيل لقت كلب سقته، ربنا غفر لها ودخلها الجنه. بس خلي بالك مش معنى كده ان البغاء صح، ولكن تفهم الحديث ده نفسيا، انها ما كانتش عايزه تبطل، مش عارفه، بتحاول، شهوتها غلباها، مزنوقه في فلوس مش عارفه تتصرف، فربنا انجاز التعبير اتلكك لها كده على حاجه فيها اخلاص بقلب وحاجه جميله عشان يسامحها. الغيبه بقى فساد قلب، الكبر فساد قلب. وخلي بالك ذنوب الجوارح عند الله اقل بكتير من ذنوب القلوب. يعني سيدنا ادم ربنا قال له لا تاكل من الشجره، اكل، ده ذنب. وربنا قال لابليس اسجد، ما سجدش، ده ذنب. مين اللي ربنا سامحه ومين اللي ما سامحوش؟ ربنا سامح ادم عشان ما كانش عنده كبر واستغفر. ابليس ما سامحوش ولعنه عشان متكبر. فاللي بيحصل ايه؟ ممكن يكونوا بره بيعملوا حاجات ذنوب جوارح، ولكن اتفرجي على تعاملاتهم مع الكلاب مع القطط، في رقه، في حنيه. طب انتبهي كده، مجتمع بيعمل ذنوب زي فواحش وزنا والكلام ده، ومجتمع بيعمل نفس الفواحش. على فكره بالمناسبه اكتر كلمات سيرش على جوجل للزنا والمقاطع الجنسيه هي العالم العربي، يعني ما تخدعش. يعني احنا اسوأ منهم في الزنا، خلاص دي حاجه، بس احنا بنخبي وهم بيعلنوا. هي مش مساله اسوأ، هناك دي عندهم ده طبيعي. يعني اللي انا اقصده كمان ايه، هم ممكن يكونوا مش عارفين انها حرام، احنا عارفين انها حرام، فده اسوأ كمان. ايوه. غير كده احنا مستهلكين،
هم بينتجوا وبيصلحوا في المجتمع. ليهم نفس بالميزان بقى مين اللي يمسك الارض؟ بالميزان السماوي. ده يدل على عدل ربنا سبحانه وتعالى. تعرفي ان في حق، تعرفي ان فعلا في اله بيحكم الكون بالحق. النقطه المهمه ايه بقى؟ لما بدات بعض الدول دلوقتي تتغابى وتخش في حروب وتقتل، ركزي في اللي بيحصل، هتلاقي ميراث الارض بيتسحب منها دلوقتي ورايح ناحيه الصين تقريبا او بعض دول تانية. الله اعلم ايه اللي هيحصل في الاول. اللي مش هيتظبط ويبقى عنده بيصلح في الارض مش هيجي له ميزان الارض. طب تخيلي بقى واحد بيصلح بالابتكارات والابداعات وبيصلح في العبادات وفي التقوى، يمسك اكتر. فلما كنا زمان بنعمل الاثنين كنا ماسكين ميراث الارض. وبالتالي ميراث الارض دايما للصالحين. عاوز تعرف بقى مين الصالحين؟ بص على ميراث الارض. يبقى لما تيجي بقى تفسد في المجتمع وتفسد العلاقات بسميه بتحجه ان انا اصل انا بنصح، اصل انا بحذر، اصل انا كذا، لا، قول انا بفسد، قول انا جاي اضر. طب هل يا دكتور ده شق واحد اللي هو شق التعاملات، هل في نواحي تانية للافساد؟ انا لسه قايل اهو، اما افساد علاقات، حتى لما يكون زوج وزوجه عندهم مشكله، لما اروح اصلح بينهم اسمها اصلاح ذات البين. المشكله في العلاقات، والمشكله مع التعامل مع الكون نفسه، ان انا بتعامل بافساد، بمسك حاجه ارميها، بكسر الدنيا. احنا مفسدين، احنا مستهلكين. الاستهلاك افساد، اللي هو المعنى الطبيعي بتاع الافساد اللي هو اي حد يخطر في باله، اللي هو الافساد العادي. فاحنا اساسا هديكي مثال معلش، اتفرجي على الناس اللي بينزلوا مظاهرات مفسدين. بعد كل مظاهره تلاقي تشطيبات وكلام، حتى الناس عاملين اعلانات دافعين فيها فلوس شطبوا عليه ويكتبوا عليها، ما ده افساد. اروح على الحيطان اكتب كلام، ما ده افساد، وفاكر نفسك مصلح. انزل اشوه الدنيا في العمارات وفي كل حته، ماشي، عاوز تعمل مظاهره، قد يكون انت شايف نفسك معاك حق او ليك حق ودي وسيلتك، بس ما تفسدش في الارض. ما تبقاش. انا ساعات والله العظيم بنزل يا ساره بتفرج على كم من الناس اللي دافعه فلوس في اعلانات متقطعه ومتشوهه، ما ده افساد. انت كده اهدرت فلوس مال ناس وبتسمي نفسك مصلح. يعني مثلا على كده اللي بيرمي زباله في الشارع ده افساد؟ طبعا ده افساد في الارض. ما هو عشان كده بقول لك اسقطوها بقى. انا بتكلم مش مساله ما فيش نظافه والنظافه من الايمان، يعني لو كلنا فاهمينها بالمعاني البسيطه دي، النظافه من الايمان وما ترميش لا ده افساد في الارض. انا تعمدت اتكلم في الافساد من ناحيه ما حدش واخد باله منها. حطي بقى الافساد لحد الناس عارفاه. انا تعمدت اتكلم في الافساد اللي ما حدش منتبه ليه. لكن في افساد احنا عارفينه بقى، افساد في الارض، ارمي في حاجه في الشارع، اعمل كذا، لو ماشي معايا البنا رميتها في الشارع، افساد في الارض. احنا فاكرين باب النظافه وكده لا انت كده قول انا افسدت وده ترفع بقى انك ترمي في الزباله. قول انا افسدت النهارده. عشان كده انتبهي كده، واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض. يعني الامم اللي عامله لنا حاجات نافعه، سيارات وعربيات، ده بيخليها تمكث في الارض. انا النهارده بضر حد وباذيه، لا يمكن امكث في الارض، تتدمر على طول. لكن بتحافظ زي ما اتكلم في الستر، بتحافظ على الناس وبتحاول تصلحهم، وعايز ما حدش يضر حد ولا حتى تؤذيه بالكلمه. خلي بالك، مش ربنا قال يا ايها الذين امنوا عليكم انفسكم لا يضركم من ضل؟ الضر في القرآن معناه ضرر إما مادي أو ضرر فيزيكال، يعني ضرر مادي أو ضرر بفلوس أو ضرر بمرض معايا. لكن الكلام في القرآن هو ضرر بس إيذاء. يعني ربنا بيقول لن يضركم إلا أذى. يبقى هيتكلم عليك، ده آخره. لو أنت مركز في نفسك، آخر اللي قدامك يتكلم عليك. فاطمن، أنت مستحيل توقف حد إنه يتكلم عليك، لكن مستحيل تخلي حد يعرف يضرك لو انت ماشي مع السيستم صح. والله ما هيضرك، لا هيظلمك، لا يخاف ظلمه ولا هضمه، ولا حد يعرف يأذيك. طب ما ساعات يبقى في ظلم واقع قضاء وقدر. هنتكلم في قضاء وقدر في حلقه الصبر. تمام، بس لا بس النقطه دي مش ممكن يبقى ظلم واقع عليا وانا واخد بالاسباب. قضاء وقدر لانك مفسد، وقدر المفسد ان هو يحصل له ظلم. مش اتفقنا بقى؟ ان الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس انفسهم يظلمون. انتبهي كده، واحد ظلمني، حلو كده، الحاله دي هي العدل. هو ظلمني، احنا جوه اهو، ولكن الحاله دي هي العدل. لا يمكن كنت اتظلم الا لما اكون عملت حاجه استحقيت بيها ظلم. ما هي النقطه دي اللي لو احنا فهمنا بقى قوانين ربنا صح، والله ما حد هيعرف يظلم. ما هو احنا مش لاقيين يعني التفسير البشري اللي زي حالاتي البشر اللي زي مش عارفين ندركها. يعني ايه ان انا مثلا اتسجنت وابقى انسان مثلا ممكن، يعني مش الذكاء الجزاء من صنف العمل مثلا. لا انسي، مين الكلام ده؟
لا برضه. طيب ان انا مش من العمل. انسان ممكن يكون مش قادره برضه اقول لحضرتك عشان حضرتك ما تقوليش لا، بس نفسي اوصل لك وجهه نظري انا وصلت وجهه نظري. هقول بس جمله ان هي موضوع طويل شويه. خدها قاعده كده، ان الله لا يظلم الناس شيئا. لو انت اتظلمت يبقى انت عامل حاجه عشان تقعد تفكر. هديك مثال بسيط. الراجل اللي فاكر نفسه بيعمل دين وبيضغط على مراته عشان تسمع الكلام، ده ظلم، ده قهر ليها. يقوم ممكن من درجه القهر ده ربنا يبعت لك مدير يقهرك او حد يقهرك يحطك في السجن. طيب ده ظلم. طب انتبهي، دكتور احمد، بس ممكن الجزاء يبقى زياده قوي. لا. يعني مشطه فرعون اللي مسكوا ولادها كلهم ورموها، يعني مثلا لو دي قصه انتبهي وذكرت يعني انها انسانه كانت رائعه، ما نقدرش نقول بقى من جزاء عملها. لا انتبهي كده، انا ركزي معايا في الحته دي. انا دقيق وانا اتكلم في الدقه في الحته دي. انا نفسي اللي بيحصل لي انا بسبب اللي انا عملته. بمعنى مش انا ممكن النهارده ماشي في العربيه بالعربيه مثلا، رحت موت واحد، خلاص موتته وجريت ماشي، كم واحد في عيلته اتعذب مني؟ بمجموع العذاب ده لازم اخد. تيجي لك ازاي بقى مش مشكله. طب انا النهارده عملت شير على الفيسبوك، قام واحد واخد الشير بتاعي ورايح قاتل واحد، راح معذب اهله عليه، تقوم بسبب العذاب ده يجي لك عذاب. فعشان كده اعرف انك عملت حاجه، دور عليها بقى. الناس بتستسهل، ربنا بيقول وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. كلمه انت النهارده طلعت شوهت صوره بني ادم، قام بعد فتره الكلام بدا يتنطور، راح لواحد تاني قام نازل قتله، او قام نازل مشوهه، او قام نازل عامل له مصيبه. قامت بسبب المصيبه دي ناس اتعذبت، يجي لك نفس العذاب ده. المهم مش لازم اقعد اشرح فيها بالتفصيل بقى. خدها قاعده، ربنا اللي قال لك ما تحاولش تفتي او تفكر عكس الايه. اعرف كده اللي بيحصل في الكون ده هو العدل. وبالتالي طالما انسان عرف يظلمك او عرف يأذيك او عرف يضرك، قول مليون في المية انا عامل حاجه. حتى الدعاء لا اله الا انت سبحانك اني كنت ظالما، انا عامل حاجه. هو اكيد الفكره ايجابيه جدا، الواحد يبقى ده مستوى تفكيره، لكن بقى التطبيقات كتيره ممكن هي اللي تبقى تثير الجدل شويه. الناس بتحب ترتاح وتقوم تلقي التهم على غيرها. خليك مرتاح والقي التهم على غيرك وعيش في ظلم للابد بقى. احنا كمان هنتكلم اكيد في النقطه بتاعه الجزاء دي برضو مع الصبر، اكيد ده هيفتح ليها الابواب. لكن سميها باساميها تعرف تستمتع فيها، وانت السبب اختار. بالظبط. النفع ازاي برضو سريعا كل واحد يدرب نفسه. قبل ما تعمل اي حاجه مع انسان اسال نفسك سؤال، الفعل اللي هعمله معاه ده هينفعه ولا هيضره؟ قبل ما تتكلم على انسان على انسان شوف الكلمه اللي هتقولها هتنفعه ولا هتضره؟ هتخلي الناس تحبه وتتعامل معاه اكتر ولا تنقطع معاه تفسد علاقات؟ طب في ثانيه بسرعه جدا، لو واحد خلاص معروف ان ده الخط مثلا رايه وسكينه مثلا يعني، ودول لازم يحذروا الناس منها. لا ما احذرش، اعمل ايه؟ ممكن اقوم رايح بسريه تامه مبلغ جهاز الشرطه، يوم جهاز الشرطه. ليه الشرطه ما بتنزلش وش المجرمين؟ ليه الشرطه ما بتنزلش وش المجرم؟ لانه بيروح بقى كده يقبض عليه، وبعد كده القاضي هو اللي يقرر. بعد القبض ما ينزلش، لكن لو قبل القبض ان انا عايزه اقول للناس اللي عايزين ده اللي يلاقوه يبلغ ده جهاز الشرطه اللي يعمل بقى. اللي انا اقصده طالما انتبهي كده، الجهات المختصه ادرى اذا كان طلعت صورته هو بيعمل ضرر كبير اصلا، فصورته هتحد الضرر ده. تمام. هو اللي يقرر مش انت. المسؤول هو اللي يقرر. الجهات المسؤوله هي اللي تقرر، مش انا مش عارف كده وباي كلمه اقولها وخلاص. لا، جهات مسؤوله. وبالمناسبه الشرطه مستحيل تعمل كده الا لما جهات قضائيه، الشخص او الاشخاص اللي ربنا ادالهم السلطه للحكم هم اللي يقرروا انك تعمل الاعلان ده. بالظبط. مش سايبه. تمام. يعني كل واحد في النهايه يفكر ازاي انا هنفع ولا هضر، قبل ما اتكلم قبل ما اتحرك قبل ما اعمل اي حاجه لازم نفكر ونتدبر. ولا تكن من المفسدين والفاسدين. بالظبط ان شاء الله. شكرا جدا يا دكتور احمد، اشكركم واشوفكم الحلقه الجايه على خير ان شاء الله.